بظل الظروف الصعبة اللي عم بيمرق فيها الناس بسوريا وتركيا، وبظل هالكارثة الإنسانية الكبيرة اللي تعرضت لها تركيا وسوريا وحتى لبنان وكل المناطق المجاورة، ما بدي أنسى حدا، واجب علي أن ألغي حفل كازينو لبنان كمان مثل ما صار بحفلة دبي. وهذا واجب على كل فنان، لأنه اليوم صعوبة الظرف الإنساني اللي عم يمرق فيه إخواتنا بسوريا وبتركيا، بعتقد عيب علينا يكون عنا يعني حتى ذرة من مشاركة بشيء بيدعي للفرح، لأنه نحن أصلا الفرح مش موجود بقلوبنا. هيدي دعوة لكل الفنانين، ودعوة أكثر للتبرع وللمساعدة من أي نوع، من الفنانين ومن كل شخص قادر يتبرع ويساعد، لأنه اليوم الحاجة كتير كبيرة، والكارثة الإنسانية اللي وقعت فيها تركيا وسوريا وكل الدول المجاورة. مشكور المتعهد وإدارة كازينو لبنان على التعاون. بعرف إنه المصاريف موجودة، ولكن الحاجة الإنسانية الكبيرة اللي بتستدعي لها الظروف اللي نحن مرقين فيها أكبر بكتير بكتير. يعني صعب اللي عم نشوفه كل شوي، وصعب اللي عم بيمرقوا فيه اخوتنا تحت الركام، والأعداد عم تتكاثر كل شوي من الضحايا. الحكي.